حاجة في الغنيات المغاربة كل، ديما الغنيات المغربية ديما عندهم التلحليح. كيفاش باش نفسر لك؟ ديما في كل غنية مغربية ديما تسمع يا ربي حفظك لينا. ها سيدي. على طول المدى، وشكون لنا من غيركم؟ ها لله. إلى صعبت الايام، وشكون لقينا جنبنا؟ ها مولانا. ليك يا محمد. ديما يعيط لشكون، فهمت؟ ما ينجمش يكون وحده هكا ويغني، يعيط لشكون هكا؟ يا ابن الحسن. شكون، فهمت؟ ما ينجمش يكون وحده هكا ويغني، يعيط لشكون هكا؟ ها سيدي، ها لله، ها مولانا. هذه نفهمها. بعد ما يعيط لشكون يمشي لبلاصه فيهاش réseau. ما تفهموش ايش يحب. donc الغنايه المغربية تبدا ها سيدي شحال قم دقيق واقع، ها لله شحال قم دقيق، انت مولانا شحال دين تزدق تلا بعد يبدا ال rythme.